أصعب أن تدرك أنك تركت خلفك جزءا من روحك، وما أصعب أن ترى من كنت تحب يبتعد عنك، وتظل مشاعرك معلقة بين الأمل واليأس. الفراق ليس لحظة عابرة، بل هو رحلة شاقة من التذكر والحزن، وتحاول أن تتماسك، لكنك تدرك في كل مرة أن القلب لا يستطيع نسيان من أحبه.